ده امتحان الانجليزي بتاعي في ثانويه عامه، والله العظيم عمري ما انسى اللي حصل لي يوم الامتحان ده، واللي حصل لي بسبب الامتحان ده كمان. اولا بس مين يخمن ان دي ثانويه عامه سنه كام؟ مين حضر اصلا الامتحانات اللي كانت تبقى جايه لنا بالوان، وكنا يوم الامتحان الصبح نعرف ان الورقه مثلا لونها اتغير فكده الامتحان اتسرب. افتكر كان في مجموعه مشهوره قوي بتسرق الامتحانات بتاعتنا وبتنزلها على جروب على التليجرام وعلى الفيسبوك، مش فاكره اسمها، نفسي حد يفكرني باسمها. اليوم ده يا جماعه بدا من اوله، شبه ما بيقولوا نازله انا وبابا عادي زي اي يوم بيوديني الامتحان، الطريق واقف بطريقه مش طبيعيه، ما كانش بيتحرك، والفرق ما بين المكان اللي الطريق واقف فيه لحد مدرستي مش قادره اوصف المسافه، بس هي كانت مسافه كبيره جدا. قررت ان انا افتح باب العربيه وطلعت في الشارع بجري عشان الحق اللجنه بتاعت الامتحان، لان خلاص كان الامتحان هيبدا. وقتها سبحان الله صاحبتي اكيد هتتفرج على الفيديو ده وتفتكر الموقف، هي نفس السيتويشن، نزلت من باب عربيتها واتقابلنا في نص الطريق واحنا الاثنين بنجري. واقسم بالله يا جماعه انا شايفه بعينيا الناس اللي كانت واقفه في العربيات والميكروباصات بيدعوا لنا هتنجحوا والله هتوصلوا، ما تخافوش ربنا معاكم، لان هم كانوا شايفين ان الطريق واقف. مش قادره انسى اللحظه، عدى عليها سنين. دخلت اللجنه طبعا متوتره جدا، كان الامتحان بدا. اقسم بالله الانجليزي ده يا جماعه ما كنت سايبه فتفوته في كتاب غير وانا حلاها، فكنت داخله الامتحان ده وانا شايفه ان انجليزي ايه، انا لازم هقفله. اذا اتفاجئ ان الامتحان كان اصعب امتحان يجي في الفتره دي تقريبا، حتى مقارنه بالسنين اللي قبله والسنين اللي بعده. انا عيطت عياط في اللجنه دي وقتها. طلعنا من اللجنه لقيت طبعا اخواتي واهلي وماما واقفه تحت في المدرسه، ان هي وقت ما بابا نزلني انا معيش طبعا تليفون، بابا ما كانش يعرف انا فين ولا وصلت ولا لا، ماما ما كانتش تعرف. انتوا متخيلين البانيك اللي الام كانت فيه وقتها بسبب حاجه شبه كده؟ طبعا لقيتني منهاره. بس خلاص عرفت كده ان انا الثانويه العامه بتاعتي ضاعت. وبعد النتيجه لما ظهرت كان الانجليزي طبعا هو الماده الوحيده اللي قللت في مجموعي، يعني انا كل المواد افتكر ان انا يا اما ناقص نص درجه درجه، كنت ناقصه وقتها 4 درجات في الانجليزي. هو ده الفرق ما بين ان انا دخلت صيدله وان انا كان ممكن اخش كليه طب. والله العظيم عمري ما انسى ان انا في كل سنه في صيدله كنت بحمد ربنا وبشكره ان انا قلت في الانجليزي وما دخلتش طب، دخلت صيدله بسبب ان انا تعبت قوي في كليه صيدله. حسيت ان انا طاقتي كانسانه ما كانتش هتقدر تستحمل صعوبه اكتر من كده، كان ممكن يجرى لي حاجه وقتها في الكليه. انا حاسه بيكم وعارفه لو انتوا طلعتوا من الامتحان كنتوا مذاكرينه كويس في الاخر ما تجوش في الدرجه اللي انتوا محتاجينها، ده هتلاقوه بعدين، هتلاقوه في ماده تانية انتوا كنتوا خايفين منها وهتقفلوها. يعني انا سبحان الله العربي كنت مرعوبه منه لاني ما بحبش النحو، كان تقريبا درجتنا وقتها من 80 كنت جايبه 79 ونص، كنت واثقه ان ده عوض ربنا ليا. ولحد الان انا بحمد ربنا انا اتخرجت من كليه صيدله وقدرت بعدها ان انا اشتغل في حاجه بحبها وانجح كمان فيها. ربنا مش بيضيع تعب حد، ربنا مش هيبعد عنك حاجه غير ان هو شايف ان الحاجه دي مش خير ليك، والحاجه اللي هتجيلك هي الخير ليك.